السلام عليكم اخواتي، كيف نتوما؟ لاباس على خير؟ الصحه لاباس؟ مزيانين؟ كلشي مزيان الحمد لله والشكر لله. تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الامه سيدنا محمد، اللهم بارك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك الحميد المجيد. تبارك الله ما شاء الله. بسم الله وعلى ربي توكلنا. عندي واحد الوصفه بالحساسيه مزيانه، الحساسيه اللي كتشبرو من الصدر، اللي كيتخنق، اللي من النيف ديالو، اللي ما مزيانه بزاف بزاف. عندي بابونيش منصانيه، هاي ديك البلديه ديك انتو كتشوفوها كيف ناهي، هاي بابونيش ومنصانيه. عندي الليمون، الليمون شي كيقولوا الحامض. عندي شكنجبر، انا ما جبرتش شكنجبر خضار، عندي شكنجبر يابس، ولكن نتوما عملوه خضار، خصكم ضروري يكون خضار مزيان بزاف. عندي القرنفل ولا عود النوار، عندي 4 د الحبيبات، هيا كتشوفوها. عندي النعناع، هو النعناع اللي كنلقمو به اتاي، نعناع عادي. دابا ان شاء الله هذه كنستعملوها ان شاء الله، تشوفوا تبقاو حتى الاخر باش تشوفوا كيفاش الاستعمال ديالها. بسم الله على بركه الله. كنشبروا الليمون، كنقولوا هكذا، ها بسم الله، ها بسم الله، صلى على النبي رسول الله. يا ربي ما يحشمنا لا بين يديه ولا بين خلقه. هانتينا الليمون مزيان بزاف من الحساسيه، هانتي ها كيفاش عملتلو. بسم الله كنعملوها نتوما، ها 4 ها 4. شوفي الا ما جبرتوش الليمون، ما كانش عندكم حاضر الليمون، كتعمل الليتشين ولا البرتقال، الليتشين ولا البرتقال ولا الليمون. هانتينا كنعملو هالكاس، بسم الله كنعملو هادوم هكذا، ها كنشبرو بابونيش، بسم الله. هياك هذه البلديه ماشي ديك لا حسن بلا، انت نعمل غير القميمسه ديال اليدين، ها بسم الله على بركه الله. غنعملو عود النوار ولا القرنفل، ها هو بسم الله 4. وانتم في الكاس كنشبرو هذا شكنجبر، بسم الله. هانتي هو ديك الخضار مزيان احسن من اليابس، عملوا الخضار. انا ما جبرت، ما حضر ليش الخضار، غنعمل اليابس. هانتي الشكنجبر مزيان بزاف للحساسيه. دابا غنعملوا النعناع، دابا كنعمل نعناع، ها العشيرات د النعناع، بسم الله. وكنعملوا له الماء طايب، كاس د الماء طايب، ها بسم الله. هانتي الكاس والساع كنشبروه ان شاء الله يا ربي لا بركه الله. كنقولوا هيدايا كنخليوه شي ربع ساعه ولا 10 دقائق، والساعه كنشربوه. ها هي دابا هي طلقت، خليتو ديك 10 دقائق، اهي ها هو طلق. دابا خصنا نصفيوه في الكاس ونشربوه قبل الفطور، في الصباح قبل الفطور، راه مزيان بزاف. قد ما داومتو مزيان بزاف قبل الفطور، راه مزيان. راه ديك الحساسيه اللي كتكون ديك الخنقه وديك الشيء هنايا كتسرم، كتهبط ديك الشيء، كتهبطو، ما كتخليش ديك العقدات وديك الريح اللي مجموع هنا في الصدر ديالنا كتزولو. راه مزيان كامل دواء كامل ان شاء الله ما يكون غير الخير. بسم الله. وباقي سخون شويه، بسم الله. المذاق ديالو غزال والله العظيم. دابا انا ما عنديش شي الصفاي موجود حاضر قدامي، صفيوه وشربوه. وقول شكنجبر خضار مزيان، شكنجبر خضار. ايوا خوتي ها هي مزيانه، ما عندنا ما نخسرو، كلشي في البيت ان شاء الله، كلشي في الدار. الليمون الا ما كانش الليمون كيكون للتشين،
اش كنجبر خضار بابونيش، النعناع، القرنفل، كلشي موجود الحمد لله. دابا كلشي في البيت عندنا، وما يكون غير الخير ان شاء الله، ما يكون غير الخير. ونطلبوا الله ودوموها، ما تبخلوش عليها. علاش ما قدرتي سيمانه 15 يوم؟ علاش ما قدرتي نص صباح وتبقى ديك ربع ساعه ولا نص ساعه عاد فطار، راها مزيانه بزاف. كتزول ديك الشيء وكتزول ديك حتى ديك الفيروس اللي كيكون في الدات ديالنا كيحيد، ما كيبقاش نهائيا. راه الليمون دواء والقرنفل دواء، راه كلشي دواء. اش كنجبر بابونيش الحمد لله والشكر لله. وكنشكر خواتي المغاربه داخل الوطن خارج الوطن، من طنجه الى القويره. عندي في قلبي ان شاء الله يا ربي، وعندي في القلب خواتنا عندنا اللي كيقدموا لي وكيشجعوني، هما اللي بلغونا، هما اللي نورونا، هما الحمد لله والشكر لله. كنشكرهم ونقدم لهم التحيه ديالي والشكر رب العالمين. وكنشكر خواتي الجزائر، تونس، ليبيا، مصر، السعوديه، الدول العرب فيما كانوا، فلسطين وجات من العرب، من فرنسا، من بلجيكا، من اسبانيا، المانيا، هولندا، فيما كانوا خواتي كيساندوني. شكرا، والشكر ديالي حار، وشكرا ربي العالمين. وما يكون غير الخير. ومرحبا بكم في فترة ديال التطوانية. عملوا لي لايك والجرس ويوصلكم الجديد، وشكرا بزاف بزاف. يوصلكم غير الجديد ديالي. راه الدواء العشب تمتم كيعطيك شي سيمانه حتى كيكتبوا بعنات النتيجه. اما الدواء الفارماسيا وديك الشيء جرب اليوم جرب غدا، والكمال على الله. نطلبوا الله خير. وحنا باش كانوا يتعالجوا الاولين غير بهذا الشيء، وهذا الشيء هو ماشي هو كيموت، خصنا نحيوه، ما يبقاش يموت، ما يموتش، يتحيا. باش كانوا الاجداد ديالنا يتعالجوا، باش فين كان الطبيب وفين كان. دابا الحمد لله اللي ديك الاعشاب اللي كانوا هما باقين، وخصنا ما نبخلوش عليهم ونعدلوهم. والكمال على الله، وربي ان شاء الله حنا السبب وربي الكمال، ونطلبوا الله خير. ايوا بالسلامه اخوتي، وسمحوا لي وانا الله يسامح، وبالسلامه.